السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لواحقين وشر نبيل الطرف يا إله العالمين قسمان نظام شر نبيل الطرف إن البايع شر نبيل الطرف تمام عزيز العالم شر نبيل الطرف خصوص الواقع مسلم شر نبيل الطرف اللهم اشفنا فإنك خير الراحمين اللهم اشفنا فإنك خير الشافعين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا والآخرة فإنك خير الحافظين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.